بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أدخلنا في أوليائك وأحبابك وجندك وعبادك المقربين. أصلحنا وأصلح بنا، اجعلنا من الصالحين المصلحين في أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا أنوارا تصلح بنا البشرية يا أكرم الأكرمين. اللهم إن لم تصلح بنا فأصلح بأبنائنا، وإن لم نكن أهلا فأهلنا. اللهم بارك لنا رمضان وبارك لنا أعمارنا، واغفر لنا وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وأحبابنا وجميع المسلمين من النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، تحدثنا في نهاية الدرس الماضي عن أحكام الطعام والشراب والأكل، وبينا أنه قد يكون فرضا، قد يكون مندوبا، قد يكون مباحا، قد يكون حراما، ولا زلنا نبين بعض ما يتعلق بالحرام والمكروه من شأن الطعام. وتكلمنا عن مجاهدات النفس في الطعام باختصار. طبعا هذه يفصل فيها عادة علماء التزكية في علم التزكية والتصوف. وتحدثنا عن مسألة التداوي أيضا باختصار، ووصلنا إلى الحديث عن الفاكهة وأنها جائزة، وأنه من باب مجاهدة النفس الأصل أو الأولى والأفضل تركها، لكن يجوز أكلها. وأهل التزكية يفرقون في هذا بين حالتين: إذا أكل الإنسان الفاكهة هو حلال مش حرام. الكلام عن أفضلية من حيث مجاهدة النفس حتى لا تتعود على شهواتها ولا تتزيد بسبب ذلك، لأنه احنا لما بناكل نزيدها شوي. فيفرق أهل التزكية بين حالتين: بين المبتدئ كأمثالنا يجاهد نفسه ما استطاع، وأما من صار من العارفين فعندئذ إذا أكل فهو يشكر الله ويرى نعمة الله ويرى فضل الله ويذكره وتذكره النعم بالله، وعندئذ فليكون الأولى له ليس الترك وإنما الأكل، لكن بحد الاعتدال ولا يزيد عن الاعتدال. ووصلنا إلى قول الموصلي رحمه الله، وهو من فقهاء الحنفية الذين كتبهم معتمدة، وكتابه الاختيار لتعليل المختار، ولا زلنا نقرأ منه مع اختصار بعض الأشياء وزيادة بعض الأشياء. قال: واتخاذ ألوان الأطعمة ووضع الخبز على المائدة أكثر من الحاجة سرف. يعني نضع من الطعام ما يكفينا، أما نضع طعام زائد، والمقصود أن لا ينتفع منه بعد ذلك، يعني سيرمى ولا يستفاد منه. نطبخ طبخة زيادة عن حاجتنا وبعدين ما نعطيها لأحد تفسد ونرميها، فهذا فيه حرمة، لأنه دخل في موضوع الإسراف. وللأسف موجود في كثير من البيوت. في تقرير سمعته من 3 أيام تقريبا: البشرية تهدر من الطعام سنويا، توقعوا كم؟ 100 مليار ايش دولار ولا ريال ولا ايش؟ 100 مليار طن. قديش بيطلعوا يعني؟ بدنا اياهم بالفلوس، ما بعرفش قديش بيطلعوا بالطنات. 750 مليار دولار طعام يهدر وهو صالح. هذا ألا يكفي بإغناء فقراء البشرية؟ فإذا لما الرأسمالية بتقول والله الرزق قليل، مش الرزق قليل، إدارتنا هي التي فيها السفه وإجرام وفساد، حتى إحنا في بيوتنا. وللأسف إحدى الدول الإسلامية العربية هي من أكثر الدول نسبة في الإسراف، ثلث 100 مليار. كم يعني؟ يعني عفوا بيطلع 350 تقريبا، 350 كم
350 مليون مش هيك؟ لا مش هيك، نسيت والله ايش قال. المهم نسبة عالية جدا، من أعلى النسب. 35 مليار، دولة واحدة عربية 35 مليار مقدار الطعام المهدر، يعني بنعمل أكل نرميه في الزبالة بهذا القدر. هذا جريمة. فلما بيقولوا علماءنا هذا حرام، فعلا هو حرام. قالوا كذلك تضع خبز أكثر من الحاجة بحيث أنه بعدين يرمى ويقول لك يبس وكذا إلى آخره. سرف لأن النبي صلى الله عليه وسلم عده من أشراط الساعة. ورد في حديث عند الترمذي وحسنه: كيف بكم إذا غدا أحدكم في حلة وراح في حلة، الصبح بدلة والمساء بدلة، ووضعت بين يديه صحفة ورفعت أخرى، جاتو، شيبس، حلويات، عشاء، فواكه، على الرايح والجاي، كنافة. هيك حالنا احنا، مش هيك؟ النبي بيتحدث عنه: وسترتم بيوتكم كما تستر الكعبة. كنا عاملين زخارف جوا البيت كأنها كعبة. قالوا يا رسول الله معناته كويس نتفرغ للعبادة. قال لهم لا، انتم هسه أحسن من هذاك الوقت. قال: لأنتم اليوم خير منكم يومئذ. فالنبي ذم ذلك. قالوا: إلا أن يكون من قصده أن يدعو الأضياف قوما بعد قوم حتى يأتوا على آخره، لأن فيه فائدة. إذا مكثر الطعام لأنه حيجي ناس ورا ناس حتى يأكلوا كل الطعام ما في مشكلة. أما نجيب طعام فوق حاجة الناس وبعدين نرمي، يجب أن تجد له حلا بحيث ينتفع منه أو تقلل من الطعام إلى حد الحاجة. وفي الحديث: كلوا واشربوا في غير كلوا واشربوا والبسوا في غير سرف. هذا صار إسراف وبذل للمال من غير حاجة، وأصله مباح ثم زدت فصار إسرافا فصار حراما. والإسراف درجات، منه ما هو مكروه تحريما، منه ما هو مكروه تنزيها، منه ما يصل إلى الحرام. في غير سرف ولا مخيلة، مش على نية التكبر. شوفت الحال، في ناس بيعزم عزيمة بتكلفوا 500 دينار، والآكلين بكفيهم يجيب لهم طعام ب50 دينار، بس مشان يورجي حاله انه انا غني، انا بكرم ضيوفي، سمعة. هذا كله حرام، بالإضافة إلى جريمة التكبر والخيلاء. ولا مخيلة يعني من الخيلاء والتكبر. قال: ومن الإسراف أن يأكل وسط الخبز ويدع حواشيه. يقول لك هي يابسة زيادة شوي، هي ما فيش فيها لحم وجبنة، زي اللي بيأكلوا البيتزا وبيخلي طرفها، يعني خبيهم كل فيهم عسل، كل فيهم جبنة، ترميهم. هذا أيضا من الإسراف. أو يأكل ما انتفخ منه ويترك الباقي، يأكل جزء من الخبز ويترك الباقي، لأن فيه نوع تجبر، يعني أخلاق الجبابرة، أخلاق المترفين. وهذا ذمه النبي صلى الله عليه وسلم، ذم أخلاق المتجبرين على الطعام. قال: إلا أن يكون غيره يتناوله فلا بأس. يعني أحيانا مرضى السكري بيقول لك آكل خبز، بس آكل خبز مع لحمة مع كذا، أما كمان الأطراف هذول بيرفعوا لي السكر على الفاضي. فبيتركهم، لكن مش بكبهم، بيأكلوهم أولاده بيسلوا فيهم الشباب. قال: إلا أن يكون غيره يتناوله فلا بأس به، كما إذا اختار رغيفا دون رغيف. أيضا قال: ومن الإسراف إذا سقطت من يده لقمة أن يتركها. سقطت لقمة ما نتركها للشيطان، وإنما نزيل عنها الأذى أو نغسلها إذا احتاجت إلى الغسل، عندئذ نأكلها. وهذا ورد في صحيح مسلم. قال صلى الله عليه وسلم: إذا وقعت لقمة أحدكم فليأخذها فليمط ما كان بها من أذى وليأكلها. أما إذا توسخت لدرجة مش قادر ينظفها، عندئذ لا حرج عليه. قال: ولا يدعها للشيطان. رواه مسلم. أيضا فيما يتعلق بالكسب وفيما يتعلق في صرف الكسب وصرف المال، قال: ويستحب اتخاذ الأوعية لنقل الماء إلى البيوت لحاجة الوضوء والشرب للنساء. قديما ما كانش في حنفيات زي اليوم، وصلنا الماء
لو بيشوفوا حالنا بيقولوا إيش هذول ما شاء الله شيء عجيب. كان كل أهل البيت كل يوم يروحوا يجيبوا مي مشان يتوضوا، مشان يطبخوا، مشان يشربوا، مشان حاجاتهم. فقال لابد يكون عندك آنية، أنت من جملة كسبك تكتسب لتحصل الآنية والأثاث والأشياء التي تحتاجها. من جملة ذلك الأوعية التي تنقل بها الماء إلى البيوت. قال لحاجة الوضوء، ما دام الوضوء فرض إذن لازم يكون عندي الأدوات التي تأتي به، فهذه ليس من الحرام أن أكتسب لها وأن أقتنيها وتكون عندي. قال والشرب للنساء، لحاجة الوضوء والشرب للنساء. أنت ممكن تروح تتوضأ برا، لكن النساء بدهم يتوضوا في البيت لأنهن عورة. الأصل في المرأة لا تخرج إلا لضرورة، وقد نهينا عن الخروج. قال تعالى وقرن في بيوتكن، هذا هو الأصل بإجماع العلماء. وللأسف احنا نسينا هذا قول الله تعالى، بطلنا نسأل فيه. المرأة الأصل أن تجلس في البيت وخروجها للضرورة والحاجة، وليس هو الأصل في الحياة، والزوج يكفيها. وبناء على هذا قال العلماء فيلزم الزوج ذلك كسائر حاجاتها. يعني مش مطلوب من المرأة تشتري خبز وتروح تجيب خضرة وفواكه وألبسة، فرض على الزوج هو أن يشتري لها حاجاتها، لا تطالب بأن تخرج من البيت لأجل ذلك. وهذا نص عليه علماؤنا في المذهب الحنفي وكثير من الفقهاء الآخرين. قال واتخاذها من الخزف أفضل إذ لا سرف فيه ولا مخيلة، يعني أنه ما تكونش ذهب، ما تكونش فضة، ما تكونش شيء يعني غالي جدا، فتكون في من الإسراف عندئذ. قال ويجوز اتخاذها من نحاس أو رصاص أو أدم اللي هو الجلد، ولا يجوز من الذهب والفضة. وقد وردت النصوص بالنهي عن الشرب في آنية الذهب والفضة والأكل فيها أيضا، فيحرم صناعتها ويحرم اقتناؤها ويحرم استعمالها، إلا ما استثناه العلماء إذا كان مموه، يعني مطلي اطلاء خفيف جدا، هذا يعفى عنه طبعا مع الكراهة. قال وينفق على نفسه وعياله بلا سرف ولا تقتير. ما دام أنا واجبي أن أنفق على نفسي، أيضا واجبي أن أنفق على زوجتي، على أبنائي الصغار، لكن أيضا لا أسرف ولا أيضا أحرمهم، أتوسط في ذلك بلا سرف ولا تقتير. لا أزيد فوق الحاجة ويسمن كثير، ولا أيضا أقلل بحيث يصير إيش في جوع وفي ضيق وإيذاء. قال ولا يتكلف لتحصيل جميع شهواتهم، مش كل ما اشتهوا حاجة هو مجبور أنه يجيبها، وإنما قدر الحاجة والكفاية. إذا اشتهوا حاجة بحاول يجيب لهم إياها، لكن مش شرط كل شيء نشتهيه سواء في حق أنفسنا أو أبنائنا. ولا يمنعهم جميعها ويتوسط، مش يقول لهم كل شيء ممنوع ممنوع. إذا اشتهوا حاجة بحاول يجيب لهم، لكن مش كل شيء، حتى أيضا يربيهم على الاعتدال في هذا. ورد حديث لا أعرف مدى صحته، لكن كنت أسمع بعض مشايخنا يحسنه، قل المؤمن يأكل بشهوة أهله والكافر يأكل بشهوة نفسه. المؤمن إذا اشتهى حاجة بيجاهد نفسه، وإذا أهله اشتهوا حاجة بيجيب لهم بيأكل معهم، يعني لكن كما قلنا باعتدال. اعتمد على هذا على قوله تعالى والذين إذا أنفقوا، يعني سواء على نفسه أو على غيره، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. تقتير يعني التقليل والبخل، والإسراف الزيادة والتبذير. قال ولا يستديم الشبع. قال صلى الله عليه وسلم أجوع يوما وأشبع يوما. لا بأس أن تشبع أحيانا، لكن لا تجعل الشبع هو الأصل، وإنما تقف دون الشبع بقليل ما يكفيك ويقويك كما مر معنا. قال فالحاصل أنه يحرم على المسلم الإفساد لما اكتسبه. شوف هذه التعليل، هذا التعليل الرائع. قال لما أنا بتعب في الشغل شو بسوي بعدين؟ بروح مثلا إجاني 100 دينار وأنا كفايتي من الأكل 80 وأكلت ب100، وإحنا كلنا بنسوي هيك، وأكلت ب100. شو يعني؟ يعني كأني مزعت 20، مش بس مزعتها، مزعت بدني ودخلت على الحمام أكثر.
وانشغلت على الطاعات واحتجت آخذ عمل إضافي مشان ألبي شهواتي الزايدة في اللباس في الطعام، فهذا المعنى إيش سموه الفقهاء؟ إفساد. أنت اكتسبت وتعبت تروح تفسد هذا. إذا ما استفدت أنت منه أعطيه، تصدق فيه يا أخي، تصدق ب20 دينار أحسن لك، أجرها عظيم. أعطيها لابنك يتزوج فيها بعد شوي يجمع له إياها. أما نسرف بهذه الطريقة فينبغي أن ننتبه إلى هذا الأمر. قال فالحاصل أنه يحرم، لاحظ حرام مش مجرد كراهة، يحرم على المسلم الإفساد لما اكتسبه. ليش قال حرام؟ احنا بنعرف أن الحرام عند الحنفية دليله إيش؟ قطعي، قرآن أو سنة متواترة، وسيذكر لك الأدلة من القرآن الكريم. ذلك قال حرام، ما قال مكروه تحريما. قال فالحاصل أنه يحرم على المسلم الإفساد لما اكتسبه والسرف والمخيلة فيه. المخيلة يعني التكبر على الآخرين. قال تعالى ولا تبغي الفساد في الأرض، وهذا فساد. وقال والله لا يحب الفساد. وقال ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وقال سبحانه ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. إذن هذه الثقافة العامة الموجودة عند أمتنا كلها بدها إعادة إصلاح، وهذا واجبكم. لو إيش بندرسكم إصلاح اقتصادي عشان تروجوا هذه المفاهيم بين الأمة، تعلموها لأبنائكم وبيوتكم وجيرانكم وفي مساجدكم في مواعظكم في تدريسكم في المدارس. أي نعم. قال ومن اشتد جوعه، طبعا يضاف إلى هذا الحديث الذي ذكرناه قبل قليل كلوا واشربوا والبسوا في غير سرف ولا مخيلة. ومن اشتد جوعه حتى عجز عن طلب القوت، واحد مش قادر أصلا يشتغل وجوعان، حقه على مين؟ علينا. عندئذ كسبه بطلبه، فلو احتاج أن يطلب لا حرج عليه أن يطلب. قد يطلب دينا إذا كان متوقع أنه يقدر يسده، لكن إذا مش متوقع يقدر يسده، ما عندوش هو أصلا شغل يقدر منه، أو عاجز مريض نحو ذلك، عندئذ جاز له السؤال يعني الشحذة، بل وجب عليه إن خاف على نفسه الهلاك والموت. قال ومن اشتد جوعه حتى عجز عن طلب القوت ففرض على كل من علم به أن يطعمه. هذا صار فرض إيش؟ فرض كفاية. إذا أنا ما طعميته وأنت ما طعميته وأنت ما طعميتي، كل واحد يعلم به لم يطعمه، أثمنا جميعا. كل اللي دري فيه وقادر أثموا جميعا. وإن أطعمه واحد منا سقط الإثم عن الباقين. هذا إيش نسميه؟ فرض كفاية. إذا قام به من بهم الكفاية سقط الإثم عن الباقين. الباقين يعني على من كان قادرا ولم يفعل، عالما وقادرا ولم يفعل. أما اللي لا هو عالم أو عالم وما هوش قادر ليس عليه إثم، لكن ممكن يكون عليه إثم. كيف؟ قال أو يدل عليه من يطعمه. إذا أنا مش قادر أطعمه لكن بعرف أنه أنت غني، فيجب علي أن أخبرك أنه فلان جوعان إذا أنت معكاش خبر. وهذا نص عليه القرآن في عدد من الآيات لما تكلم عن الحض على طعام المسكين. الحض يعني الحث وندب الآخرين إلى إطعام المسكين. فربنا قال لك مش تقول أنا انتهت مسؤوليتي، أنا والله مش قادر أطعمي، أنا ما علي مسؤولية. قال لا لسه عليك مسؤولية، تروح تدور له، شوف له غني يعطيه. لاحظتم كيف؟ هذا ديننا، هذا عظم الدين اللي احنا مضيعينه ومش سالين فيه للأسف. الله تعالى قال أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. قال إذا أنت مش قادر تعطي بدك تحض غيرك، تحث غيرك على إطعام المسكين. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. كذلك أيضا قال إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين، فربطه مع عدم الإيمان، نحن مؤمنين هذا لا يقبل منا، وربطه مع كبائر أخرى، فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين. إذا ما دام قال إنه يعذب إذا لم يحض على الإطعام دل على الوجوب، لذلك نص عليه في متن المختار
في هذا الكتاب. ففرض على كل من علم بهذا العاجز الجائع، على كل من علم به أن يطعمه أو يدل على من يطعمه صونا له عن الهلاك. وجبنا نحافظ على نفوسنا ونفوس أخواننا. فإن امتنعوا من ذلك حتى مات اشتركوا في الإثم، يعتبر كأنه قاتل. قال صلى الله عليه وسلم: ما آمن بالله من بات شبعان وجاره إلى جنبه طاو أو جائع، وفي رواية وهو يعلم به. والحديث حسن وله عدة روايات، منها أيضا قال صلى الله عليه وسلم: أيما رجل مات ضياعا، مات يعني بسبب أنه إحنا ضيعناه، في ناس أغنياء مش سالين فيه فمات من شدة الجوع، أيما رجل مات ضياعا بين أقوام أغنياء فقد برئت منهم ذمة الله وذمة رسوله. ما عادش لهم عهد عند الله ولا عند رسول، لا الرسول بيشفع لهم ولا ربنا بينجيهم من نار جهنم والعياذ بالله. قال: وإن أطعم واحد سقط عن الباقين، أطعم واحد منهم سقط الإثم عن الباقين كما قلنا لأنه كفاية. قال: وكذا إذا رأى لقيطا أشرف على الهلاك، واحدة ولدت ولد من الزنا راحت رميته عند سلة الزبالة عند الحاوية، فأنت شفته تركته ومشيت، وأنا شفته تركته ومشيت، مات الولد، نحن قتله، ما بجوز نتركه. فإذا إجا واحد وأخذه كان به، ما أخذ ولا واحد عندئذ فرض عليك أن تأخذه. أو أعمى كاد أن يتردى في البئر، أعمى ماشي ومش عارف طريقه ممكن يوقع، ولو وقع قد يموت، بدك تروح إيش تدله وتمسك بإيده. قال: وصار هذا كإنجاء الغريق، يعني صار فرضا من الفرائض. هذه من الفرائض الوقتية بيسموها، يعني أنا شفت واحد عم يغرق بقعد أستنى غيري، صار مباشرة الفرض عليك أنت، صار فرض عين هنا. وفي البداية فرض على الأمة يكون من يقوم به، لكن ما دام أنا اللي عرفت أنه في لقيط وغيري ما عرف، صار فرض عين علي أنه أنا أنقذه، أخذه بربي عندي، بلاقي لي حدا يربيه إلى آخره. كذلك الأعمى والغريب. قال: فإن قدر على الكسب يلزمه أن يكتسب، لما بينا. الآن يريد أن يقول: إذا لم أستطع الكسب ولم أجد من يعطيني ولم تكن نفقتي تجب على أحد، أو كان الذين تجب نفقتي عليهم أصلا فقراء، فعندئذ ما الطريق إلى ذلك؟ شو صار الطريق؟ يشحد، يطلب المال. طبعا ما ذكر الاستدانة لأنه وضع طبيعي أنه الواحد بيستدين إذا كان محتاج وقادر على الكسب أو بيجي حاجة أو كذا فيستدين، فلم يذكرها، لكن هي مفهومة تلقائيا، لأنه أكثر الناس يستدينوا، شيء طبيعي في الحياة، بيتعاون الناس. لكن إذا أصلا أنا بدي أستدين مش قادر على الوفاء، ففي النهاية بدي أشحد، فأشحد من أولها. وأيضا لم يذكر الاستدانة، قال: ما دام أنا الآن ليس معي، أنا مش مطلوب مني استدين، لو طلبت المال جائز ذلك، لكن هي على التفصيل، إن كان يقدر بلا حرج عليه فالأولى أن يقدم الاستدانة على سؤال المال. قال: وإن عجز عنه عن الكسب لزمه السؤال، فصار السؤال عندئذ واجبا إذا كان يخشى على نفسه الهلاك. قال: فإنه نوع اكتساب، ونوع من أنواع الاكتساب، ربنا جعل الناس لبعضهم، اليوم أنا بحتاج وبكرة أنت بتحتاج، وكل واحد بعين الثاني عند الحاجة والأمة ماشي. فإنه نوع اكتساب لكن لا يحل إلا عند العجز، مش تجعله هو الأصل تمد إيدك للناس، وإنما عند العجز. قال صلى الله عليه وسلم: السؤال آخر كسب العبد، رواه البخاري في الأدب المفرد ورواه البيهقي، وإن ضعفه بعض العلماء لكن معناه صحيح. النبي صلى الله عليه وسلم لما قال: لا تحل الصدقة لغني ولا لذي مرة سوي. الغني معه فلوس، طب شو ذو المرة؟ السوي يعني الإنسان الصحيح صاحب قوة، المرة يعني قوة وطاقة وقدرة على العمل. ما دام أنت قادر على العمل عندئذ يجب أن تعمل، لا تجوز لك الزكاة، ولا يجوز له أن يمد يده للناس، يكتسب. طبعا اليوم ننبه لحاجة، أنه
بعض الناس وقادر يكتسب بس ما لقى عمل، ما لقى عمل، عندئذ هذا يأخذ حكم من هو محتاج. لكن أيضا هناك إنسان قد يجد عملا لكن في غير تخصصه. أنا والله درست طبيب وحطيت فلوس وآخر ما قدرتش أشتغل طبيب. في عندنا أطباء بيشتغلوا ب300 ليرة، أطباء، ودفعوا 15,000 و20,000 و30,000 على دراستهم وبيشتغل 300 ليرة. طيب إذا أنا ما لقيت في تخصصي معناته أنا معذور؟ لا، لاقي لك شغلة ثانية ولو تبيع ترمس. صح في بعض الناس لا يليق في حقه مروءة فلا يلزم أنه يعمل بعض الأعمال، يعذر بذلك شرعا، لكن مع ذلك أقل الأعمال التي تليق بك ينبغي أن تبحث عنها. يقول والله أنا مهندس ما بشتغل إلا مهندس، هاي أكثر المهندسين عم نشوفهم كنترول على الباص ولا بياع في مطعم ولا كذا. فهذا واجب الإنسان ولا يتعرض إلى ذل المسألة. قال فإن ترك السؤال حتى مات، يعني بده يتعزز وما يسألش الناس، عندئذ فهو آثم كأنه قتل نفسه، لأنه ألقى بنفسه إلى التهلكة، فإن السؤال يوصله إلى ما يقيم به نفسه في هذه الحالة كالكسب، فصار حكمه حكم الكسب واجبا في حقه، ولا ذل في السؤال في هذه الحالة. متى نعتبر الإنسان أذل نفسه في السؤال؟ لما يكون هو مش محتاج. أما واحد محتاج ما عليه ذل، والله أعطاه حق يسأل، بل قد يكون السؤال واجبا كما قلنا. النبي صلى الله عليه وسلم قال إنها لا تحل المسألة إلا لأحد ثلاثة: رجل افتقر أصابته فاقة، يعني فقر وحاجة، حتى يصيب سدادا من عيش، أو قال قواما من عيش، ورجل تحمل حمالة حتى يصيبها، ورجل اجتاحت ماله جائحة، حرق متجره وحرق الزرع، فأيضا صار على الصفر. عندئذ حلت له المسألة حتى يصيب سدادا من عيش، يقدر يبدأ، مش يرجع زي ما كان غني، لا، يقدر يمشي. فقال لا تحل إلا إذا حلت المسألة لبعض الناس. ما دام حلها لي الشرع أنا ما بخجل، بطلب، هذا حقي على الناس. سيدنا علي رضي الله عنه قال عجبت من الفقير لا يخرج على الناس شاهرا سيفه، قاتلهم أنا إلى حق عندكم، أنا مش قادر أشتغل، أنا مش لاقي شغل، كم طعموني. أي نعم. قال ولا ذل في السؤال في هذه الحالة، فقد أخبر الله تعالى عن موسى وصاحبه أنهما أتيا أهل القرية استطعما أهلها. هذا دليل من القرآن، وهذا كان معروف عند العرب أنه أنا إذا سافرت ما بقدر أحمل كثير، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يعمل عقود مع الناس في جزيرة العرب أنه إذا إحنا إجوا مروا ضيوفنا مسافرين بمنطقتكم بتضيفوهم، وإذا مروا ضيوفكم عندنا إحنا بنضيفهم، حتى كفار كان يتعاقد معهم هذا التعاقد، لأنه صعب تحت، فعندئذ جاز لك أن تطلب في مثل هذا الحال. وقال صلى الله عليه وسلم لرجل من أصحابه هل عندك شيء فآكله؟ النبي نفسه مرات سأل، وأيضا كان يسأل لأصحابه في المسجد. أي نعم. قال ومن كان له قوت يومه لا يحل له السؤال. إذا عندي ما يكفيني ولو يوم ما بحق لي أطلب لقدام، باعتبار أنه كان قوتهم يومي، لكن اليوم يختلف الوضع فيقدر الأمر، ممكن أنا أطلب لأسبوع لشهر، الأمر فيه سعة اليوم. لقوله صلى الله عليه وسلم من سأل الناس وهو غني عما يسأل من سأل الناس وهو غني عما يسأل جاء يوم القيامة ومسألته خدوش أو خموش أو كدوح في وجهه، يعني بيجي مخرمش، اللي بيسأل الناس بتشوه يوم القيامة، أو يأتي وليس عليه مزعة لحم كما في الحديث الآخر. فسألوه ما هو الغني؟ قال الذي يملك 50 درهما أو قيمتها من الذهب. رواه الترمذي وأبو داود وابن ماجه. قال ولأنه أذل نفسه من غير ضرورة وأنه حرام، قال صلى الله عليه وسلم لا يحل للمسلم أن يذل نفسه، قال أن يتعرض للبلاء.
قال ويكره إعطاء سؤال المساجد. قضية السؤال في المسجد منظر مش حضاري، لكن أحيانا ضرورة. فكره علماؤنا هذا، يحمل هذا على الكراهة فقط إذا كان فيه إيذاء، فيه التشويش على المصلين، فيه تخطي الرقاب، فيه رفع الصوت مع وجود الدرس أو الصلاة وأمثال ذلك، فهذا يكره كراهة تحريمية. إذا كان فيه إيذاء معنوي مع قدرتي على أن ألجأ إلى موضع آخر يعتبر مكروه تنزيها، لكن إذا أنا مضطر وما أذيت أحد فهذا جائز. فالنبي سأل لأصحابه في المسجد، إذا جائز ولا مش جائز؟ وبعض الصحابة أيضا سألوا كما سيذكرها هنا. قال ويكره إعطاء سؤال المساجد. الدولة العثمانية كان عندها قانون بمنع السؤال في المساجد، وتعاقب أي واحد بيطلب المال ويسأل في المساجد، لكن في المقابل كان عندها قانون تغنيهم. عملت لهم مؤسسات بروحوا بيشوفوا حالك وبيعطوك، أنت مش بحاجة تسأل في المساجد. فالدولة اللي بدها تمنع السؤال في المساجد بدها تكون إيش؟ أغنت كل فقير وقامت بحاجته ورتبت أموره. أما والله أنا بروح على التنمية بيعطونا 20 دينار، بروح على الجمعية بيعطونا 20 دينار، أنا بدي 2000 دينار حتى أمشي أموري، بدي 200 دينار تقولوا لي ممنوع تسأل في المساجد، بدي أسأل شو بدي أسوي لما أحتاج؟ ما بقول عن حالي، بتكلم بحال الفقير. ويكره إعطاء سؤال المساجد كما قلنا إذا كان يتأذى منه المصلون، فقد جاء في الأثر ينادى يوم القيامة ليقم بغيض الله فيقوم سؤال المساجد. الحديث رواه أحمد وابن ماجه وحسنه الترمذي. لا عفوا هذا الحديث ضعيف، لكن ذكره هنا وعلماء الحديث لم يجدوه. روي في كتاب ابن أبي الدنيا. قال وإن كان لا يتخطى الناس ولا يمشي بين المصلين لا يكره وهو المختار. طبعا عم نحكي عن واحد يجوز له السؤال، مش كذاب ودجال مثل كثير من الناس اليوم. قال فقد روي أنهم أي الصحابة كانوا يسألون في المسجد على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، قلنا كذلك النبي كان يسأل له، حتى روي أن عليا رضي الله عنه تصدق بخاتمه في الصلاة فمدحه الله تعالى بقوله ويؤتون الزكاة وهم راكعون. هذه الرواية فيها ضعف، لكن بتقول أنه سيدنا علي رضي الله عنه وهو يصلي إجا واحد يطلب فلوس، فراح طالع من جيبته وناوله وهو في الركوع. لكن الآية أعم في المعنى، والشيعة يستدلوا بهذا الحديث وهو موجود عند أهل السنة لكن فيه ضعف. قال وإن كان يمر بين يدي المصلي ويتخطى رقاب الناس يكره لأنه إعانة على أذى الناس. قال ولا يجوز قبول هدية أمراء الجور. إنسان حاكم أو مسؤول، الأمراء مش شرط يعني اسمه أمير ولا اسمه ملك ولا وزير ولا نائب ولا أي موظف أو مسؤول، إذا كان جائرا يعني بيأكل أموال الناس بالباطل، بيأخذ رشوات، بيحرم الناس حقوقهم، فهذا في جزء من ماله حرام، جزء من ماله للأمة، فيكره أن نأخذ منه، لأنه إيش فيه نوع استذلال لنا وطلب للنفاق منا، وأيضا أطعمنا من المال الحرام الذي أخذه. لكن في تفصيل للعلماء في هذا الشأن، وإذا كان مثلا أنا بقدرش أقول له لا، قال خذها لكن لا تأكلها، طعميها لغيرك. إذا كان كل ماله ظلم وحرام وربا فلا يجوز أن تأخذ منه شيئا، لكن إن كان مختلطا فمن الورع أن لا تأخذ منه. المسألة فيها تفصيل. قال ولا يجوز قبول هدية أمراء الجور لأن الغالب في مالهم الحرمة، يعني ما تعتبرها رزقه تقول والله جاني 1000 دينار. قال إلا إذا علم أن أكثر ماله حلال، عندئذ نعتبر حالنا أخذنا من الحلال والحرام له. بأن كان صاحب تجارة أو زرع فلا بأس به، لأن أموال الناس لا تخلو عن قليل حرام
والمعتبر الغالب، وكذلك أكل طعامهم. إذا دعاك إلى طعام لا تذهب إذا كان كل ماله حرام، كل ماله ربا، كل ماله ظلم. أما إذا كان هكذا وهكذا جاز مع الكراهة التنزيهية. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.